ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وحب وفرح قلب يا حبايب قلبي. بصوا بقى، كلنا بنمر بجوعة اخر الليل دي. عايزه اقول لكم انا سهرانه وحسيت نفسي كده ان انا جعانه. اكل ايه؟ اعمل ايه؟ قلت بس يا بنت يا مرمر اديها رنجه. بصوا بقى، عايزه اقول لكم انا بعمل الرنجه ازاي. انا الاول لازم اسخن يعني الطاسه دي او الصينيه دي على النار، اديها كده درجه حراره عاليه، وبعد كده احط الرنجه بتاعتي زي ما انتم شايفين كده، اقلبها بقى معاكم. انا بقى بحب الطريقه دي. بصوا الرنجه بتتفتح لوحدها، انا بحب كده اديها ايه التقليبه اللي في الطاسه كده دي، تقليبه كده سخنه على طاسه سخنه كده. بحبها كده يا حبايبي، بحب اكلها كده وهسلخها. يعني سهل بقى ان انت ايه تسلخيها من الجلد بتاعها، لانه بصوا شايفين هو بيتفتح لوحده ازاي؟ شايفين اهو؟ شوفوا بيبقى سهل بقى، بيتفتح لوحده، بيبقى بقى طعامه ولذيذ لذاذه اهو، بيتفتح لوحده. انا بقى بحب كده ادي الرنجه بتاعتي طاسه سخنه كده، يعني اسخن كده الطاسه او الصينيه واحط الرنجه في الصينيه. بصوا بحب كده، بحب اكل الرنجه كده، ما بحبش اكلها نيه. وبصوا بقى بعمل منها سلطه رنجه. طبعا بمسك طبعا الرنجه انضفها كويس وعين الشوك، وابقى بقى ايه مقطعه طماطم وفلفل وبصل اخضر، وافصص الرنجه في الطماطم والبصل الاخضر وبصوا والفلفل، وكمان احط طحينه واهرس كل ده على بعضيه. يا سلام يا سلام على سلطه الرنجه. عايزه اقول لكم بتبقى طعامه وحلاوه مفيش بعد كده.